فهاد الوقت بالذات ما تقدرش تعرف شكون اللي ضاحك ولا شكون اللي باكي. شي فهاد المدة، فهاد الوقت بالضبط، ماشيش كلشي باين، ماشيش اي حاجة بانت لك راه هي اللي كاينه. ما خفيه اعظم. كاينين حوايج كبار ما بقاوش كيبانوا، كاينين حوايج كبار كيتفسروا غلط. ماشي اللي شفتيه تيقو، ماشيش اللي ضحك راه ضحك، وماشيش اللي باكي راه باكي. كل واحد والخفايا اللي عنده، كل واحد والزوايا اللي عنده، كل واحد والمآسي اللي عنده، كل واحد قمة ديال الفرح اللي هو فيها. ما نحكموش على بعضياتنا، ما نحكموش حتى على راسنا. حاولوا الا كنا فرحانين نزيدوا نوسعوا ديك الفرحة، وعلاش لا نشاركوها مع ناس حدانا، ناس كيبغيونا. ولا كنا من النوع اللي عايش وسط القلق، وسط stress، وسط المشاكل، وسط الضغط، حاول تخرج منه، حاول تعيش، حاول تضحك، حاول ما تبقاش ساد على راسك، حاول تبارطاجي هذاك المشكل، حاول تشوف اللي لقى معاك الحل الا انت ما لقيتيش راسك. ترى ماشي كلشي خايب وماشي كلشي ناوي لك الشر، كاينين ناس باغيين لك الخير واخا قلال، ولكن كاينين. بغي غير بغي راسك وبغي الناس وعطي الخير وعطي نيتك، راه ما غاديش تندم. قد ما طولات ما غاديش تندم.